فالحته دي يعني انا مش عارفه بصراحه نظبطها ازاي يعني. ما هي بقى دي أهمية الثقافة الغذائية. في فرق يعني ممكن اخد حتة شوكليت قد كده يبقى فيها سعرات قد ربع كيلو من الفراولة. فهو ده اللي الواحد المفروض بيعمله. يعني انا بدل ما باخد حاجة صغيرة قوي وفيها سعرات كتير جدا، باخد حاجة مليانة الياف ومية تبقى حجمها كبير وسعراتها قليلة خالص. فبكده انا ببقى شبعان. هو ده الحاجة اللي احنا ان احنا كده تغذية بنعملها. احنا بدل ما هتاخدي حاجة قد كده هنديكي حاجة قد كده فتبقي شبعانة وخدتي السعرات اللي انت محتاجاها وجسمك ما يحسش ان هو محروم من حاجة. بالظبط. طيب بالنسبه لصديقي صديقي المشبع الجميل البروتين اه. يعني يعني بعتقد برضو ان يعني نسبة البروتين في الاكل بتفرق كتير قوي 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 في حتة الشبع والجوع. ف فيعني لما ناخد نسبة البروتين المناسبة لجسمنا دي ومعاهم بقى الحاجات اللي هي بكميات كبيرة وسعراتها قليلة، دي اللي هتوصل لمرحلة الشبع ومعاهم طبعا يعني الدهون الصحية. فدي اللي بتخلي الشبع يبقى على يعني قبل ما اكمل حتى السعرات بتاعتي العالية قوي، اللي انا لو انا متعودة على سعرات عالية قوي بتشبعني اسرع وبتشبعني الوقت اطول. ف... فما ما لاقيش نفسي بعد يعني ساعتين ثلاثة هموت من الجوع ووقعت وجالي هبوط وكده. وبعتقد ان الهبوط والحاجات دي بتيجي اكتر من السكريات اه انها طبعا. بتعمل سبايك في بتعلي الانسولين. الانسولين. اه بالظبط. مم. فبروح بعد ساعة ولا حاجة واكله طبق مكرونه قد كده وحاسه ان انا مش قادره اتنفس منه ضخم جدا. ومش قادرة اشبع برضه. اه بالظبط. وبعد نص ساعه بالظبط احس ان انا هموت من الجوع. فده مم. اللي بيحصل لنا من الحاجات البروسيسد والنشويات اللي هي المخففه وكده والسكريات وكده. طبعا مع بقى الدونات والحاجات دي بتبقى قصه يعني.